يواجه العالم اليوم تحديات بيئية كبيرة نتيجة النمط الاقتصادي الرأسمالي القائم على الاستنزاف المبالغ فيه للموارد الطبيعية. وتواجه الدول في منطقتنا ارتفاعاً في نسب التلوث وزيادة في حدة ووتيرة ظواهر مناخية قصوى مثل الحرائق المتكررة للغابات والفيضانات والتصحر والجفاف طويل الأمد. في الوقت ذاته تبدو نتائج النمو الاقتصادي في مجال إحداث فرص العمل وتقليص الفوارق الاجتماعية محدودة. لمواجهة هذه التحديات التي تهدد سلامة الإنسان والأرض، علينا أن نتجه نحو اقتصاد مستدام يراعي الحماية البيئية ورفاهية الإنسان. عالمياً ظهرت نماذج اقتصادية مختلفة في هذا الإطار، منها ما يسمى بالاقتصاد الأخضر. بدأت بعض الدول في المنطقة بوضع سياسات واستراتيجيات لتشجيع تطوير القطاعات الخضراء مثل الطاقات المتجددة والنقل المستدام وإدارة المياه والتدبير المستدام للنفايات والزراعة المدمجة والبناء المستدام والسياحة الإيكولوجية. لكن معظم هذه الاستراتيجيات لا تراعي الجانب الاجتماعي من التوجه إلى اقتصاد أخضر، خاصة فيما يتعلق بسوق العمل. تشير التقارير بأن 24 مليون فرصة عمل ستخلق بحلول سنة 2030 إذا وضعت السياسات اللازمة لتعزيز الاقتصاد الأخضر. لكن هناك تفاوتاً في الاستفادة من هذه الفرص من قبل الفئات المختلفة في المجتمعات بناءً على الجندر والطبقة الاجتماعية ومكان السكن ومستوى التعليم وغيرها من العوامل التي تتقاطع لتشكل أنواعاً مختلفة من التمييز. لذلك تقع على الحكومات والنقابات العمالية ومنظمات المجتمع المدني والقطاعات الخاصة مسؤولية أخذ التدابير اللازمة للوصول إلى اقتصاد أخضر عادل اجتماعياً وجندرياً. من أهمها أولاً تأهيل العنصر البشري وتطوير التعليم بما يتناسب مع التكنولوجيا في المجالات البيئية وتحفيز الطالبات للتوجه نحو الاختصاصات الخضراء. ثانياً تعزيز الحقوق العمالية والتأكد من جودة الوظائف في القطاعات الخضراء، خاصة تلك غير المهيكلة والتي توظف عدداً كبيراً من النساء. ثالثاً إزالة العوائق التي تقف أمام ولوج النساء والفئات الهشة لسوق العمل وبقائهم فيه ووصولهم إلى الوظائف التي تتمتع بأجور مرتفعة. رابعاً الاعتراف بقيمة المعرفة المحلية الريفية بالممارسات الخضراء والاستثمار بها. خامساً تعديل القوانين التمييزية والتي تحرم النساء من الموارد المادية. سادساً تعزيز وصول النساء والفئات المهمشة لمراكز صنع القرار لدمج أولوياتهم في الاستراتيجيات والسياسات والقوانين ذات الصلة، لنعمل معاً نحو مستقبل عمل مستدام يتمحور حول العدالة البيئية والاجتماعية.